هنا. شوفوا هنا تقدروا تاني تحطوا هكذا ومن بعد ديروا هكذا شوية تاع la confiture كيما تحبوا. هايك عندكم طريقتين كيما حبيتوا. نكمل نلصقهم ونوريهم لكم واجدين ان شاء الله. ها هو الصابلي تاعنا واجد بمقادير بسيطة. درنا صابلي بكمية كبيرة. انا هاد 250 غرام تاع المارغرين اللي درتها خرجت لي 45 حبه، الله يبارك. donc شتو بانه صابلي ساهل بسيط اقتصادي، والاهم انه بزاف بنين ويجي يذوب في الفم. نتمنى انكم تجربوا الوصفة وتعجبكم وتحضروها للعيد ان شاء الله. والى فيديو اخر بحول الله، استودعكم الله والسلام عليكم.